السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. كيف ما كنعرفوا ان الدوزيام اني دوزو البروف ديالهم وعطاوهم التمارين يعني كانت في المتناول، والحمد لله داكشي اللي كنا كنخدموا هو اللي تحط الحمد لله. منهم بوين اكسيسيبل، منهم كالكول ديال لو سيرفاس، منهم لا بونط، منهم بزاف ديال الحوايج. عاد نحاولوا نصحوا التمرين الثاني في سميتو في لي بروف ديال 2019 يعني اللي تحط الموالين دوزيام اني. كيف ما عطاوهم في هذا الشكل، عطاوهم هاد لي زيليمون اللي تخدموا التيران يعني لونغل في 1 اللي هي هادي كبيره، ولونغل في 2 اللي هي هادي، والديستونس ما بين اس 1 والباتيمون، والزد ديال اس و لا هوتور ديال لاباري. يعني لا هوتور ديال لاباري تكون بحال هاد الشكل هكا، هي هادي غتكون لا هوتور ديال لاباري اس اش ا غتساوي لنا الفاصله 65 متر. ياك اشنو مطلوب منا حنايا؟ درنا هكا يعني اول بروف عندي في التليفون. قلنا شنو هو السؤال الاول؟ قال لك كالكولي لي زونغل دو سيت اي 1 و اي 2. كيف ما كنعرفوا لي زونغل دو سيت هما اللي كيكونوا ما بين لونغل فيرتيكال و 100، اما من الفوق واما من التحت. مثلا بحال هنايا لونغل دو سيت اللي كتجينا مع في 1 هي اش؟ هي هادي، يعني كتكون من 100 يعني كنجيرو واحد لونغل فيرتيكال، ياك كنجيرو واحد لونغل فيرتيكال. يعني كانت فايده 100 راه كنجيرو هذيك لونغل كنقصوا منها 100، فهمتي؟ دونك هنايا حيت قال لك هو اي 1 اي 2 هادو بجوج لونغل دو سيت، فهمتي؟ دونك بينا نديرو نحسبوا الاولى ونحسبوا الثانيه. كيفاش غنحسبوا الاولى وكيفاش غنحسبوا الثانيه؟ بالنسبه ل في 1 بالنسبه ل اي 1 هي اش؟ هي في 1 موان 100، ياك هي موان 100 في 1 ها هي ولا نقسم منها 100 غتجيني هاد لونغل هاديك. هاد لونغل هادي هي لونغل دو سيت هنايا بالنسبه ل في 1، وبالنسبه ل في 2 هي هادي لونغل دو سيت. فوالا راه نديرو ابليكاسيون نيميريك. في 1 هي اش؟ هي 130.505 موان 100. دونك ان اي 1 كتسوى لينا 30.505 غراد. نتمنى يكون كلشي جاوب بهاد الفاسون هادي، فهمتي؟ عاوتاني اشنو قال لك؟ قال لك اي 1 اي 2 ياك بغينا اي 2 اي 1 و اي 2. كيفاش غادي نديرو؟ فين هي الصون؟ ها هي. اشنو قلنا؟ قلنا اما من الفوق او الا من التحت. الا كانت لونغل فايده 100 راه خصني تجيك لونغل موان 100. كانت لونغل مازال ما وصلش 100 راه كندير 100 موان ديك لونغل باش نحصل على لونغل دو سي. حيت كيف ما شفنا في الفيديوهات اللي قبل كاين 3 ديال لي تيب ديال لي زونغل فيرتيكو. كاين لونغل ناتيرال، لونغل دو سيت، وكاينه الاخرى لونغل سميتو زينيتال، ياك؟ واخا هنايا في 2 هي اش؟ قلنا هي في 2 انا بغيت هاد لونغل. دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير 100 موان دونك غادي هاجي دونك غادي ندير 100 موان في 2 100 هي هادي كلها بنحيد منها في 2 باش تشوف لي هاد اي 2. ياك ندير ابليكاسيون نيميريك هي اش؟ غادي 100 موان ياك موان شحال عندي في 2 هي 65.2 4 جوج. نجيب لها كالكولاتريس. دونك 100 موان 65.2 4 جوج تساوي 34.700. نشوف شحال 34.758 غراد. ها هو شتي؟ هذا السؤال الاول. عندنا ضمنتي النقاط تاع السؤال الاول حيت راه اصلا بساطين بزاف، فهمتي؟ بساطين بزاف. تنكونوا دابا جاوبنا على السؤال الاول في التمرين الثاني، ياك؟ جاوبنا على السؤال الاول في التمرين الثاني. غنشوفوا عاوتاني السؤال الثاني
في التمرين هو اش il suffit de calculer la hauteur de AN et BN مزيان اشنو بغيت انا نكالكولي خصني نكالكولي هادي وخصني نكالكولي هادي فوالا انا نقسم على كل وحده بوحده ياك دونك الا بغيت نكالكولي هذا خصني نخدم في هذا التريونغل ياك ولا بغيت نكالكولي هذا خصني نخدم في هذا التريونغل هذا راه نخدمو كل واحد بوحدو فوالا هكا هادي اش بغيت عندي هنا ان هادي اس ياك هادي بي الاخرى هاهي شوف لا هادي تكون انعكس هكا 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 اس ان شوف دابا شتي علاش خرجنا هادوك لي زونغل دو سيت كنا غير خليتهم المهم اي 1 كتساوي لينا سميتو قلنا اي 1 حيت هما اللي بغيت نحتاجهم هنايا في هاد لي زونغل هادو بغيت نحتاجهم اي 1 و اي 2 اشنو قلنا اي 1 هي 30 فاصلة 505 غراد وهادي راه غتكون 100 موان 65 فاصلة 242 اللي هي 34 فاصلة 758 غراد ياك مزيان اشنو عندي هذا اشنو عندي هذا ياك عندي هاد لونغل عندي هاد ديستونس عندي هاد لونغل عندي هاد ديستونس انا علاش كنقلب على هذا وكنقلب على هذا ياك مزيان اشنو غادي ندير اشنو غنعرف كيف ما كنت كنقول لكم الا ما عنديش الوتر دائما كنفكر في طونجونت الا ما عنديش الوتر كنفكر في طونجونت دائما الوتر هو اطول ضلع فهاد قلت لك قائم الزاويه هذا قلت لك قائم الزاويه فهمتي حيت راه الصون نيشان لا عملتش شي بني داير هكا بغا يكون حتى هو هكا الا بغيكون قائم الزاويه دونك انا ما عنديش الوتر عندي هذا وعندي هذا اش بغيت ندير عندي هنا اي اش غتكون عليه اي 2 هنا اي 1 فهمتي يعني اللي جاوب بهذا الفاصون هذا راه مزيان باش تكون اي 1 اي 2 اشنو قلنا طونجونت ديال اي 2 كيساوي ليا قلنا المقابل على الحاجب بي ان على اس ان ياك اش بغيت انا بغيت بي ان دونك هادشي امبليك بغيت انا بي ان ياك هادشي بزاف يحطها هنايا بغيت نجيب بي ان كتساوي ليا اس ان فوا طونجونس ديال اي 2 بي ان ايكال راه نديرو طونجونت نشوف انا غادي دونك قلنا الطونجونت ديال شحال هادي اي 2 طونجونت ديال 34 فاصلة 4 5 8 ياك فوا اس ان يا اش هي لا ديستونس هادي فوا 30 ياك اشنو غتساوي ليا شوف اشنو عطاتني 18 فاصلة 22 افلا ديستونس كناخد غير جوج الارقام من ورا الفاصله لا ديستونس كناخد غير جوج الارقام من ورا الفاصله وكنحدد لينيتي المتر ياك شوف هنايا اشنو عندي مع هذا هو الوتر ما عنديش ياك هذا هو الوتر ما عندي هاد لونغل عندي هاد لا ديستونس هادي راه هي دي كتساوي 30 نفس الحاجه حتى هنايا دي كتساوي 30 ياك بالنسبه لهنايا بالنسبه للناس اللي ما غاديش يعرفوا كيفاش جات هذه ها هي 30 ها هي بي ان كيساوي 30 فوا طونجونت ديال هاجي 34 فاصلة 7 5 8 ها كتهضر بالكالكولاتريس تعطيك 18 22 فهمتيني ها كتهضر واخا المهم اشنو قلنا رجعنا لهنايا قلنا عندي هاد لونغول وعندي لا ديستونس انا كنقلب على هذا
الوتر ما عنديش، دونك مادام الوتر ما عنديش كنكون خدام طونجونت. دونك الطونجونت ديال اي ان اشنو كيسوى ليا؟ دائما المحاذي على المحاذي اللي هو ا ان مقسمه على ان اس. هذا ان كليك اش بغيت انا؟ بغيت ا ان ياك ا ان كتساوي ليا الطونجونت ديال اي ان فوا ان اس. هذا ان كليك ان ا ان كتساوي ليا الطونجونت. هذا الشيء اللي بغيت نضرب هو اللي ديال الكالكولاتريس. اي ان هي 30 غادي نحل القاس 30 505 فوا 30 ياك. هذا ا ان كتسوى باش نكتبها لك هنا باش تبان لك هذا ا ان كتسوى هادشي كتسوى لا كالكول 505 فوا 30 عطاتني 15 فاصلة. على حساب شوف هاد 6 هادي ممكن تماجوريها يعني تولي هي فاصلة 59 تولي 15.59 وماجورتيها 6 او لا تخليها 58 بحال بحال فهمتي. دونك هنايا انا ما بغيتش نهضر باش تكون هي بجوج الارقام. دونك هي 15 ياك فاصلة 5 8 متر ياك. فوالا دابا حنايا حسبنا هذا الشيء اللي قالوا لينا. يعني السؤال الثاني حتى هو تكالكولا ياك. السؤال الثاني تكالكولا. دابا كنمشي لجوج ثلاثة. اشنو هو السؤال بجوج ثلاثة؟ قال لك déduire la hauteur du bâtiment AB. déduire la hauteur du bâtiment AB. اشنو هو la hauteur du bâtiment AB؟ AB ياك كتساوي لينا هي PN plus NA ياك. هي هادي هاد لا hauteur هادي هي هادي بلس هادي. هذا signifie que PN هي شحال؟ هي 18.22 بلس 15.58. دونك أن أ بي كتساوي ليا المجموع ديال هادشي هي 18.22 بلس 15.58 هي 33 فاصلة 8 متر ياك. شوف الأسئلة شحال بساطين ياك. الأسئلة شحال بساط وفيهم نقط زوينين فهمتي. فيهم نقط زوينين يعني بنادم يكسب نقط بغياب الخف. واخا نمشيو عاوتاني للسؤال الرابع والأخير في هذه التمرين. اشنو هو؟ قال لك كالكولي l'altitude du point B du bâtiment. فين هي point B هنا؟ فوالا هي هادي مزيان. كالكولي la hauteur calculer l'altitude du point B مزيان. عندي Z تاع S عندي la hauteur تاع S ياك. كيف ما كنقولوا حسبها مبرهنة في الخطوطة كيف ما كنلقاو هادي بالخطوطة كان مستقيم افقي نيشان كنمشيو معاه حيت كاع هاد لي كوطرا بحال هذاك المستقيم وكنتمو طالعين. دونك الا بغيت ندير انا باش نمسح هادشي باش نلقى فين نكتب. الا بغيت انا عاد شوف معايا الا بغيت زيد ديال بي اشنو بيسوى ليا باش نوصل انا للبي؟ اشنو بغي خصني زد ديال اس بغيت نزيد عليه بغيت نطلع بغي خصني اش ا ياك. انا وصلت هنايا عندي خط افقي دونك ممكن نمشي معاه حتى لهنا ياك. ممكن نمشي معاه حتى لهنايا وغادي نزيد هاد لا ديستونس هادي وغادي نطلع للبي. دونك بلوس ان بي فهمتي بكل بساطه.
ما تحتاج لا كورس لا سين لا والو، عندك كل شيء فهمتي. هذاك الشيء اصلا فيه تحسبتيه. اما كون جاو قال لك مثلا قبل نحسبوا هاد الديستونس هذا، جاو يقول لك جبد لها لاتيتود فهمتي، بغيتي تبقى هذا تحطهم في النظريه وبدا يخرج هذاك الشيء ساهل بزاف. شحال عندي زد دو اس هي 135.13 بلس اش ا ترجع للاباراي 1.65 بلس ياك بلس ان بي. شحال جاي في ان بي؟ ان بي شحال؟ ان بي 18 22 دونك عندنا زد دو بي بغات تسوى ليا نديرو هاد التوتال هذا زد دو بي بغات تسوى ليا 135.13 بلس 1.65 بلس 1. لا ماشي 18.22 هي 155. غنكونتروليها 135.13 بلس 1.65 بلس 18.22 هي 155. دونك زد ديال بي هي 155 متر. قلت لكم نتمنى تكونوا جاوبتوا بهاد لافاسون هادي، لافاسون بسيطه فهمتي وفيها نقاط زوينين فهمتي، حاجه بسيطه بزاف يعني راه كان لي بروف في المتناول بزاف. نتمنى انكم تكونوا جاوبتوا بهاد لافاسون وجاوبتوا اجوبه صحيحه. والله يسلمكم يا ربي ان شاء الله ويسمعكم اخبار الخير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.